بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحابته أهل الوفاء. أيها الإخوة المؤمنون الصائمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي مدير الشؤون الدينية والأوقاف لولاية تيزي وزو والوفد المرافق له، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. خير ما نفتتح به هذا اللقاء التكريمي على شرف حفظة كتاب الله عز وجل، آيات بينات من ذكر الله العزيز الحكيم حول مناسبة ليلة القدر المباركة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. صلى الله عليه وبلغ رسوله المصطفى الكريم، ونحن على ذلك ما قال ربنا ورسولنا ومولانا من الشاهدين. أيها الإخوة الأفاضل، تحيي مديرية الشؤون الدينية والأوقاف لولاية تيزي وزو هذه الليلة المباركة في هذه الولاية المجاهدة، ولاية تيزي وزو، قلعة الجهاد وبلاد السوارة وقلعة القرآن. تحيي هذه الليلة في مسجد العلامة الفقيه الشيخ أرسطي الشرفاوي، الذي له كرسي علمي إلى هذا اليوم بمسجد الأزهر الشريف. حول هذه المناسبة ومعانيها أدعو السيد مدير الشؤون الدينية والأوقاف لولاية تيزي وزو لإلقاء كلمة بالمناسبة وكلمة ترحيبية بالوفد المرافق له. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. أيها الصائمون، أيها الصائمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمحوا لي باسمكم جميعا حاضرين في هذا المجلس المبارك في هذه الليلة العظيمة، ليلة القدر المباركة، أن نرحب بالسيد الفاضل السيد والي ولاية تيزي وزو، الذي أبى إلا أن يكرم حفظة القرآن الكريم شخصيا في هذه الليلة المباركة وفي هذه القلعة من قلاع الإسلام، مسجد أرسطي الشرفاوي في قلب مدينة تيزي وزو. كذلك
باسمكم جميعا نرحب بمرافقيه وعلى رأسهم السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي لولاية تيزي وزو، وكذا رافقه من أعضاء المجلس التنفيذي الولائي السادة المديرين، وكذلك السيد رئيس دائرة تيزي وزو، وكذا السادة المنتخبين بهذه الولاية العامرة. فباسم الحضور جميعا وفي بيت الله عز وجل نرحب بهؤلاء وضيوفي جميعا ونقول لهم أهلا وسهلا بكم. وهذا التكريم ليس بدعا في هذه الولاية العظيمة التي تترام في دشورها وفي جبالها زوايا عديدة ترتفع صوامعها، كلها كانت قبلة لأبناء الجزائر من شرق الجزائر وغرب الجزائر. كان طلبة يأتون إلى زوايا هذه الولاية لما يجدونه من استعداد من أبناء هذه المنطقة المباركة لخدمة حفظة القرآن الكريم وخدمة طلبة العلم، حتى كان لحملة القرآن الكريم ولخدام العلم في هذه الولاية وفي منطقة زواوا كلها كانوا يعتبرون طبقة معينة في المجتمع. المجتمع كله يسعى إلى خدمتها، ليس تكريما لوجوههم فقط، وإنما تكريما لما يحملونه من كتاب الله عز وجل. فاليوم لما يتقدم السيد الوالي والسلطات المحلية في هذه الولاية لتكريم حفظة القرآن الكريم، فإنهم يرسخون هذه التقاليد وهذه العادات التي وجدت في هذه الولاية خدمة القرآن الكريم. فسيكرم أبناء وبنات الولاية الحافظين للقرآن الكريم كله والحافظين لنصفه والحافظين لربعه تشجيعا لهم ولغيرهم للإقبال على كتاب الله عز وجل. فلا أطيل عليكم، فأهلا وسهلا بكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشكر موصول للسيد مدير الشؤون الدينية والأوقاف لولاية تيزي وزو على هذه الكلمة الطيبة التي تهدف إلى تأصيل المحبة ومحبة قراءة القرآن في نفوسنا جميعا. مباشرة أيها المؤمنون، أدعو الأستاذ الشيخ خراشي إمام مسجد عمر بن الخطاب بدائرة تيزي غضيف لإلقاء درسا إن شاء الله جل وعلا بهذه المناسبة، مناسبة ليلة القدر، ليلة نزول القرآن الكريم. فليتفضل مشكورا مأجورا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي فضل بعض الرسل على بعض، فقال: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. وفضل بعض الاماكن على بعض، فقال: ان اول بيت وضع للناس للذي بمكه مباركا وهدى للعالمين. وفضل بعض الشهور على بعض، فقال: شهر رمضان الذي انزل فيه القران. وفضل بعض الايام على بعض، فقال:
إنك لو أتيتني بقراب الأرض معاصي ثم جئتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. ولما قسى قلبي وضاقت مذاهبي جعلت الرجا مني بعفوك سلما. تعاظمني ذنبي فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك أعظما. وصلي اللهم وسلم على خير الأنبياء والمرسلين النبي الأمي صاحب جوامع الكلم الذي قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ورضي الله عن آله الأطهار وعن صحابته الأخيار. أما بعد، فنحن معاشر الصائمين والصائمات ضيوف بيت الله تبارك وتعالى في هذا اليوم الأبرار، يوم الجمعة، في هذه الليالي المباركات من الشهر أو من الليالي العشر من شهر رمضان. الآن نعيش مع ليلة القدر، نعيش مع ليلة الشرف، نرجو ثوابها ونلتمس خيرها وبركتها وبرها وفضلها. فأهلا وسهلا بكم، وطبتم وطاب مشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. قال تعالى في وصف ليلة القدر: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. فجعلها الحق تبارك وتعالى مباركة يعظم فيها عطاؤه للمؤمنين، وجعلها ليلة نزول كتاب مبارك هدى ورحمة للعالمين. قال ابن عباس رضي الله عنهما: أنزل الله القرآن جملة واحدة من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة، من السماء الدنيا، ثم نزل مفصلا في رواية منجمة حسب الوقائع في 23 سنة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ففضل هذه الليلة عظيم، والخير فيها عليم، إذ هي ليلة مباركة، وهي ليلة القدر والشرف، وهي الليلة الموعودة المشهودة التي سجلها الوجود كله في فرح وغبطة وابتهاج. ليلة الاتصال المطلق بين الأرض والسماء، وليلة بدء نزول الوحي على قلب محمد صلى الله عليه وسلم. ليلة ذلك الحدث العظيم الذي لم تشهد الأرض مثله في عظمته وفي دلالته وفي أثره على حياة البشرية جمعاء. يقول الله تبارك وتعالى في سورة القدر، سورة خاصة خصها الله تبارك وتعالى بهذه الليلة: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر، العظمة التي لا يحيط بها الإدراك البشري. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. والنصوص القرآنية التي تذكر هذا الحدث تكاد تلف وتلين، بل هي تفيض من نور الهادي الساري الرائق الوجود، نور الله المشرق في قرآنه: إنا أنزلناه في ليلة القدر. ونور الملائكة والروح وهم في غدوهم ورواحهم طول هذه الليلة بين الأرض وبين الملائكة الأعلى. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. ونور الفجر الذي تعرضه النصوص متناسقا مع نور الوحي ونور الملائكة وروح السلام المرفوف على الوجود وعلى الأرواح السارية في هذا الوجود. سلام هي حتى وقع الفجر. والليلة التي نتحدث عنها أيها المؤمنون هي الليلة التي تتحدث عنها سورة القدر، هي الليلة التي جاء ذكرها في سورة الدخان كذلك، حيث قال الله جل وعلا: إنا
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. والمعروف أيها المؤمنون أنها ليلة من ليالي شهر رمضان كما ورد ذلك في سورة البقرة: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، أي التي بدأ فيها نزول القرآن على قلب الرسول صلى الله عليه وسلم ليبلغه منه إلى الناس جميعا. وفي الأثر أن الوحي بمقطع سورة العلق كان في شهر رمضان، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يتحدث في غار حراء. وقد ورد في تعيين هذه الليلة آثار كثيرة، بعضها يعين الليلة 27، وبعضها يعين الليلة 21 من شهر رمضان، وبعضها يعينها ليلة من ليالي العشر الأخيرة، وبعضها يطلقها في رمضان. فهي في ليلة من ليالي رمضان على كل حال أرجى أن تكون ليلة 27 بمثل هذه الليلة المباركة، واسمها ليلة القدر. قد يكون معناه التقديم والتدبير، وقد يكون معناه القيمة والمقام والشرف، وكلاهما يتفق مع ذلك الحدث الكوني العظيم، حدث القرآن والوحي والرسالة، وليس أعظم منه ولا أقوم في أحداث هذا الوجود، وليس أدل منه كذلك على التقديم والتدبير في حياة العبد، وهي خير من 1000 شهر. والعدد هنا لا يفيد التحديد في مثل هذه المواضع من القرآن الكريم، إنما يفيد التكثير، والليلة خير من آلاف الشهور في حياة البشر. فكم من آلاف الشهور وآلاف السنين قد انقضت دون أن تترك في الحياة بعض ما تركته هذه الليلة المباركة. هذه الليلة المباركة السعيدة من آثار وتحولات، والليلة من العظمة بحيث تفوق حقيقتها حدود الإدراك البشري. وما أدراك ما ليلة القدر، وذلك بدون حاجة إلى التعلق بالأساطير التي شاعت حول هذه الليلة في أوهام العامة، فهي ليلة عظيمة باختيار الله لها لبدء تنزيل القرآن الكريم فيها، وإفاضة هذا النور على الوجود كله، وإسباب السلام الذي فاض من روح الله على الضمير والبشر، وإسباب السلام الذي فاض من روح الله على الضمير البشري والحياة الإنسانية، وبما تضمنه هذا القرآن الكريم من عقيدة وتصور وشريعة وآداب تشيع السلام في الأرض وفي الطبيعة، وتنزيل الملائكة بإذن ربهم، وعلى رأسهم جبريل الروح عليه السلام، ومعهم هذا القرآن باعتبار جنسه الذي نزل في هذه الليلة، وانتشار بين السماء والأرض في هذا المهرجان الكوني الذي تصوره كلمات السورة تصويرا عجيبا. وحين ننظر اليوم من وراء الأجيال المتطاولة إلى تلك الليلة المجيدة السعيدة، ونتصور ذلك المهرجان العجيب الذي شهدته الأرض في هذه الليلة، ونتدبر حقيقة الأمر الذي تم فيها، ونتتبع آثاره المتطاولة في مراحل الزمان وفي واقع الأرض وفي تصورات القلوب والعقول، فإننا نرى أمرا عجيبا عظيما حقا، وندرك طرفا من مغزى هذه الإشارة القرآنية إلى تلك الليلة. وما أدراك ما ليلة القدر، لقد خلق فيها من كل أمر حكيم، فقد وضعت فيها قيم وأسس وموازين، وقد قررت فيها من أقدار أكبر من أقدار الأفراد،
خسرت السعادة والسلام الحقيقي، سلام الضمير وسلام البيت وسلام المجتمع الذي وهبها إياه الإسلام، ولم يعوضها عما فقدت من ما فتح عليها من أبواب كل شيء من المادة والحضارة والعمارة، فهي شقية على الرغم من فضل الإنتاج وتوافر وسائل المعاش. لقد انطفأ النور الجميل الذي أشرق في روحها مرة، وانطمست الفرحة الوضيئة التي رفت بها وانطلقت إلى الملأ الأعلى، وغاب السلام الذي فاض على الأرواح والقلوب، فلم يعوضها شيء عن فرحة الروح ونور السماء وطلاقة الرفرفة إلى عليين، إلا ما يقوم عليه المسلمون من إحياء مثل هذه الليالي وإحياء أيام النصر والعزة من أيام المسلمين. ونحن المؤمنون الأخوة الأكارم مأمورون لا ننسى ولا نغفل عن هذه الذكرى، وقد جعل لنا نبينا صلى الله عليه وسلم سبيلا هينا بينا لإحياء هذه الذكرى في أرواحنا لتظل موصولة بها أبدا، موصولة كذلك بالحدث الكوني الذي كان فيها، وذلك فيما حثنا عليه من قيام الليلة من كل عام ومن تحريها والتطلع إليها في الليالي العشر. ففي الصحيحين تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان، وفي الصحيحين كذلك من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا ولا تحرمنا أجرها وفضلها، وسعنا اللهم برحمتك وسلامك فيها، واكتب لنا فضلا من فضلها وشرفها، واقدر لنا فيها من الأعمال ما ترضى من خيري الدنيا والآخرة لنا جميعا ولولاة المسلمين وولاة أمورنا. وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله. كما جرت العادة، فالدولة الجزائرية المسلمة دائما مع خدمة القرآن الكريم، مع تعظيم كلام الله جل جلاله، ومع تعظيم سنة النبي صلى الله عليه وسلم. الشكر موصول للسيد والي هذه الولاية على هذه الجوائز القيمة المعتبرة التي قدمها لحفظة كتاب الله عز وجل في هذه الولاية العامرة بمساجدها، بزواياها، بمؤسساتها العلمية والتربوية. فالجائزة الأولى بالنسبة لحفظة القرآن الكريم جميعا، بالنسبة لحفظة كتاب الله كله، وهم الطالب قرطاش هلال من زاوية بنوح، الشباب إسماعيل من زاوية سيدي سنون بمقلع، عبد القافي أحمد من زاوية سيدي منصور بتلميذان. أدعو معالي السيد الوالي إن شاء الله عز وجل كي يقوم بتسليم هذه الجوائز الثلاث لحفظة كتاب الله عز وجل كله، وهم أولا قرطاش هلال. والجائزة هي 60,000 دينار، يعني 6 ملايين، ومجموعة من الكتب. جزاه الله عز وجل كل خير. الجائزة الثانية لطالب الشباب إسماعيل
من زاوية سيدي سنون بمخلع. الجائزة هي عبارة عن مبلغ مالي 60,000 دينار استرليني ومجموعة من الكتب القيمة. إن شاء الله السيد الوالي ولاية تيزي وزو يقدم هذه الجائزة للطالب الشباب إسماعيل. إن شاء الله عز وجل. الجائزة الثالثة للطالب عبد القافي أحمد من زاوية سيدي منصور بتلميذان 35,000 دينار ومجموعة إن شاء الله عز وجل من الكتب. صوت بارك الله فيك السيد الوالي. نأتي إلى الحافظين لكتاب الله عز وجل، الحافظين لنصف القرآن الكريم 30 حزبا. وأدعو السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي لولاية تيزي وزو ليقدم هذه الجوائز أولا للطالب الواج كمال من زاوية جماعة السريج بمقلع. الجائزة عبارة عن 30,000 دينار زائد مجموعة من الكتب. الجائزة الثانية للطالب عزوز عمر من زاوية بونوح ببوني. الجائزة هي مجموعة من الكتب زائد 20,000 دينار. الجائزة الثالثة للطالب جبار عبد الكريم من زاوية سيدي منصور بتلميذان مجموعة من الكتب زائد 20,000 دينار. بارك الله فيك السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي. ثم نأتي إلى الحافظين لربع القرآن الكريم 15 حزبا إن شاء الله عز وجل. وأدعو السيد رئيس دائرة لولاية تيزي وزو رئيس دائرة تيزي وزو ليقوم بتسليم هذه الجوائز أولا للطالب ملكي فرحات من مسجد الشيخ الحداد بعزازكا. الجائزة عبارة عن مجموعة من الكتب زائد 20,000 دينار. الطالب الثاني مغراوي رابح من زاوية بونوح. إن شاء الله يتقدم السيد رئيس دائرة تيزي وزو لتسليم هذه الجائزة التي هي عبارة عن مجموعة من الكتب و15,000 دينار. الله يبارك. الجائزة الثالثة للطالب الجداد عبد اللطيف من زاوية بوني وهي مجموعة من كتب زائد 15,000 دينار. بارك الله فيك السيد رئيس الدائرة. ثم إن شاء الله عز وجل نقوم بتكريم بعض التلاميذ الذين لا يزيد سنهم عن 10 سنوات. وأدعو السيد مدير الشؤون الدينية والأوقاف لولاية تيزي وزو أولا
إسماعيل سيندي من مسجد بيت عبد المؤمن بواضية. إن شاء الله يا أخوان موسيقى ديال الشباب بالطبع موسيقى. جائزة عبارة عن 20,000 دينار زي مجموعة الكتب. الله يبارك ما شاء الله. الجائزة الثانية للتلميذ سدتي عبد الرحمن من مسجد بيت عبد المؤمن بواضية. الجائزة هي 10,000 دينار زائد مجموعة من الكتب. تفضل. سمع هذا الصوت. الجائزة الثالثة والأخيرة هي للطالبة طارق أسماء من مسجد بيت عبد المؤمن بواضية. الجائزة هي 10,000 دينار زائد مجموعة من الكتب. اسمع السواني سلاسة الشعب الدولي. نأتي إن شاء الله عز وجل إلى نهاية هذا التكريم. الشكر موصول للمسؤول الأول عن هذه الولاية وهو السيد الوالي، فنسأل الله عز وجل أن يجعل هذا العمل في ميزان حسناتكم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا الصيام والقيام. نسأل المولى جل جلاله أن يغفر ذنوبنا وأن يستر عيوبنا وأن يرحم موتانا وأن يشفي مرضانا. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض اللهم الدين عن المدينين واجعل بلدنا الجزائر آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين سخاء رخاء يا عزيز يا رحيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان